ولكن واش بصح هذا الكائن مخيف ولا غير مظلوم بالأفكار الخاطئة؟ هذا الكائن هو طائر الخفاش. الخفاش هو الثدي الوحيد اللي كيقدر يطير بجناحين عقيقيين. الجناحات ديالو معمولة من جلد رقيق مشدود على العظام بحال مظلة دقيقة مصممة بعناية. هذا التصميم العجيب كيعطيه رشاقة كبيرة في الحركة في السماء، وكيخليه يبدل الاتجاه بسرعة اللي حتى الطيور ما كتقدرش عليها. المثير أكثر أن الخفاش ما كيحتاجش يعتمد بزاف على العيون ديالو، بالعكس السلاح الحقيقي ديالو هو تقنية كتسمى الصدى الصوتي. الخفاش كيطلق أصوات حادة بزاف ما كنسمعوهاش بحكم الأذن ديال الإنسان محدودة. هاد الأصوات كترجع ليه بعد ما تصطدم بالحواجز والكائنات اللي قدامه، ومن هذا الرجوع كيصور في دماغه خريطة دقيقة للعالم اللي قدامه. يعني بكل بساطة الخفاش عنده رادار طبيعي أقوى من التكنولوجيا ديال البشر، وبفضل هاد التقنية كيقدر.